أنت شو عم تعمل هون؟ إليف شو القصة؟ لمين هاد الولد؟ امشي واتركني بحالي. اطلعي فيني. عزيز بكفي، لمين ما كان يكون نحن ما دخلنا، مو اجيت لهون لتخبرها بالموضوع؟ اطلعي فيني امك عايشة، فهمتي؟ هي عرفت، يلا امشي خلينا نروح. انت لا تتدخلي. ليكا يا دكتورة المريضة اخذة ابنها ورايحة. ابنها؟ جيت لعندك لحتى اخذ روحك. يلا بدك تهربي مني كمان؟ يلا هربي اذا بتقدري. بنتي، بدي روح لعند بنتي، عم تستناني. لكان انت بدك تروحي لعند بنتك. بسيطة، تعالي معي. بدك تروحي لعند بنتك، ها؟ ها؟ تعالي، يلا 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 امشي معي، لا تخافي بنوب، يلا تعالي معي.